السلام عليكم غالياتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم في شهرزاد دي زاد. ان شاء الله راكم بخير والفيديو تاع اليوم يلقاكم بخير. ما زلنا صامدين واقفون مع الريجيم. ان شاء الله نهار اليوم يلقاكم بخير يا رب العالمين. وكالعادة نقولوا بسم الله ونصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام، ونبداو الصبيحه تاعنا مع بعضنا. اول حاجة كي ندخل الكوزينة ندير قهوتي، نشرب كاس ما يكون كبير نشربو le temps اللي راني ن préparer في القهوة تاعي كلش. اسمى هذاك الكاس تاع الماء هو الاول، حوالي واحد 8 دقائق 10 دقائق قبل ما نستقهوى. عندي هنايا اليوم راني فضلت ناكل قطعه خبز اسمر، هذا الخبز القمح الكامل، فيه شوفان، فيه يعني بزاف حاجات مفيدين يعني للصحة. عندي زوج تمرات وعندي وحده fromage régime. الماء الماء الماء، نصيحتي لكم اللي يتبعوا حمية الماء ولا نظام غذائي، كثروا الماء، لانه الماء راح يساعدكم بزاف في نزول الوزن تاعكم بسرعة. هذه هي، نشرب قهوة نتاعي ومن بعد نخدم شغلي، ندور شوية، يلحق وقت الفطور تاني نوجد فطوري. ولازم ناكلو بالعقل، يعني ماشي بالزربه باش الماكلة تاعك تتهضم مليح. هذه هي خياتي. وحبيت نقول لكم باللي غدوه الجمعة ما راحش نحط فيديو، ما راحش نكون اصلا في الدار، راح نروح ضيفه. غدوه عندنا اليوم المفتوح، يعني الجمعة راح يكون يوم مفتوح. كي نقول لكم غالياتي يوم مفتوح ماشي تاكلوا كلش، bon طيبوا واش طيبوا لداركم، كلوا كمية صغيرة، الى طعام ولا رشته ولا ما على باليش، ديروا 4 مغارف ولا 5 pas plus، وسقيو une louche تاع مرقه هكذا وشوية خضرة ما فيها اشكال، وشربوا الماء. والحشا ديروا حاجة خفيفة، يعني القناة قدامكم والوصفات اللي نحطوا هاد السمانه، يعني تقدري تاكلي غير yaourt nature مع شوية شلاضه والحمد لله يا ربي، وديري موراهم chope تاع tisane فيها بركة. هذه هي. لكن الغدوه يعني عندكم le droit تاكلوا يعني عادي، يعني ماشي هكا كيما رانا دايرين مدار الاسبوع. يعني غدوه عندك الا كي متشهيه كاش حاجة نوضي طيبيها سيداتي وكولي منها. والسبت ان شاء الله تقدري تعاودي ديري ال détox. ال détox ملاحظة نقولها لكم، كي ديروا ال détox تاع الباذنجان ولا تاع الخيار اللي وريته لكم، ما تاكلوش ماكله طيبة، سما ما تاكليش هكا la soupe ولا كولي فاكهة وخضره برك، خضرة ولا فاكهة كولي اي كمية حبيتي. زعما ديري saladier كبيرة تاع شلاضه فيها زروديه فيها خيار فيها betterave، خلطي كامل المكونات تاعك وكولي طبسي شلاضه مليح. وال détox شربيه على مدار 12 ساعة، يعني من الصباح لليل. هنا نقول لكم لازم نشربوا الماء قبل الوجبة ومور الوجبة. هذه هي يعني اللي تحب دير détox باش من بعد تعاود تبدا الاسبوع الثاني تاع الريجيم ان شاء الله معانا. هنا راني ندير لكم في الحشا، راح ندير معاكم واحد الكغاتا يجي بزاف بنين، خفيف ظريف وساهل، وكيما نقولوا ماشي مكلف، يعني vraiment ماشي مكلف. هنا عندي حبه كبيرة، ماشي كبيرة بزاف، متوسطه تاع قرعه ولا courgette. انا فضلت نزيد شوية لوبيا ماشطو parce que نحب اللوبيا ماشطو، هي تقدروا ما ديروش يكون تقدروا ديروها ولا ديروا شوية زروديه تفور تاني هكذا، نفورهم ندخل لهم الطياب مليح. عندي شريحة سكالوب بصيله صغيرة، زوج فصوصه تاع توم. هذيك الشريحة تاع سكالوب وقيله 12 mille ولا هكذا، même pas 10 mille ولا، بصيله صغيرة زوج فصوصه تاع توم، نقطة زيت في المقله ونشوحهم ونطيبهم. نزيد عليهم طوماطيش تاع العلب، ملح، فلفل الكحل، التوابل اللي تحبوهم البنات ديروهم في التوابل، راح يخلوا لكم الماكلة بنينه ماشي صامته. هذه هي باش ما تكرهوش من الماكلة تاع النظام الغذائي الصحي. لازم تكوني تتحايلي برك في الماكلة، sinon الزيت والله يعني هلكه كبيرة وصاي. الواحد au moins يحبط في الميزان واش راهو حاب يحبط، زعما ديري توزني روحك تشوفي شحال راكي، تبداي ديري ريجيم تاعك، مين تحبطي الوزن اللي راكي حباته، ولا تقدري حتى ديري pause، يعني ما راحش تخرب الدنيا. ديري pause يعني parce que على بالنا النفس تاع الانسان، كاين اللي يقدر يتحدى الريجيم، كاين اللي يجيه صعب، مع انه الواحد كون يتفكر غير صحيحته، لو كان جيه مرضى ما يقدرش يقاومها. ما راناش رافدين الوزر، رانا رافدين الشحمه الزايدة والمرض والترهلات وكلش. سما الواحد كي يخمم هكذا، اللهم ناكل نظام صحي، اكل صحي، الحمد لله يا ربي. هنا درت غير نص حبه تاع طوماطيش حب، رحيتها كيما شفتوا مع نص ملعقة طماطم تاع علب، شوية معدنوس، ودرت واحد الفنيجل تاع الماء هكذا. هاد la farce راح نحطها فوق القرعة واللوبيا ماشطو. هنا كيما راكم تشوفوا جبت هاد ال moule الصغير تاع الكغاتا، يعني بالك يبان لكم كبير عام غامق، وهو لا لا، الكاميرا على بالكم تكبر الحاجة. راح نبدا نحط هذيك الخضرة اللي فورتها لهنا لداخل، ما ندير والو، ni margarine ni زيت ni والو. كاين اخت قالت لي ممنوع زيت الزيتون في الاكل في الريجيم. لا لا حبيبتي، مسموح لك ملعقة في السلطة، ولا الا كليتي حساء تقدري ديري له ملعقة. الريجيم ماهوش حرمان، نقولها ونعاودها، لكن تعرفي واش راكي دخلي لفمك هذاك 24 heures، هذاك اليوم كامل. لازم تكوني t'équilibrer في السعرات الحرارية تاوعك وكل شيء. ماهوش ممنوع، ما كان حتى حاجة ممنوعة، كل حاجة عندها مقدار. انا هاد الايامات راني ندير صح هكا المفور وكلش، parce que راني حابة نهبط يعني bien، راني حابة نلقى ماذا بيا ما نوزنش حتى نفوت 15 يوم. كي نوزن ونحبط الوزن راح نقول لكم شحال فقدت. المهم تحطي هدف تسطريه توصلي له باذن الله. قال زعما راني نوزن 90 كيلو، ماذا بيا نلحق ل 80، ماذا بيا نلحق ل 75. قعدي تخمي هكذا، سطري ديري جدول كاع زعما ال programme تاعك وجدول شحال راني، la date شحال راني. déjà وزني روحك carrément، روحي وزني روحك. الا ما عندكش ميزان في الدار، تاع الدار غالبا ما يكون مليح، غير الا كانوا ذوك فوق 300 mille هذاك الميزان راه يكون مليح، mais الا كانوا من تحت، يعني انا شريت واحد 150 mille ولا غير يتلاوح، عاطيني فوق وزني، ساعات ينقص لي تحت وزني، خلاص خلاص خلاص. كي نروح نوزن عند ال pharmacien ماشي كاع كيما في الدار. بصح كان عندي واحد وخسر لي، كان 350 mille شريتو ثاني رائع. ان شاء الله هاد الشهر نشري واحد. يعني اوزني روحك سواء عند ال pharmacien ولا ديري la date نهار اللي وزنت، déjà يجيك ticket، خبي هذاك ticket اللي وزنتي به، خبيه. وكي ديري التحدي تاعك مده شهر، شهرين، شهر ونص، من بعد عاودي روحي وزني. ما تتقلقيش على الوزن، ما تروحيش توزني روحك تمتما، عاودي وزني روحك راح تلقاي نتيجة مذهلة ما تكونيش قاعدة تتوقعيها. شغل ضحكه ولعبه، رانا جوزنا مع بعضنا الشهر. انا الشيء اللي خلاني ندير الفيديوهات في القناة هنا باش نتحفز معاكم، شغل ندير لكم courage وديروا لي courage، هذا هو الهدف تاعي. parce que مالف ندير ريجيمات في قناتي الاولى وما ناكلش ونصور عادي وصفات وكامل، بصح كي نقعد هكا شغل ما نشارككمش وكل شيء، تجي période ومن بعد نضعف. بصح دوكا شغل راهو عهد على عاتقي، كل يوم لازم نصور لكم فيديو. بهذا الشيء درت ال courage باش نكمل bien sûr. شفتوا الحيلة وين راهي؟ نتوما تاني ن profiter l'occasion. شهرزاد اختنا العزيزة، رانا معاك في التحدي، قريتها بزاف في التعليقات، اما لا كملوا معايا تحدي، وكي توصلوا للوزن المرغوب فيه ان شاء الله نتفاهموا بالارقام. هنا درت شوية موتزاريلا، يعني موتزاريلا مسموحة عندنا في الريجيم، يعني كمية قليله، درت deux tranches هكا صغار. رائع يا سلام. درت شوية اعشاب عطريه اللي قالت لي وين نصيبوهم، نصيبوهم في les supérettes، عندي اللي يبيع les épices، كاين بالميزان وكاين هذو تاع l'importation، تجو بوايط هكا، كاين صغار كاين كبار حبيبتي. كيما هاد الصغيرة normalement 10000 ولا 8000 ولا 10000، والله ما نكذب عليك، واللي كبيرة عليها 18000 حتى ل 22000. السما الا شريتي الصغيرة راكي دايرة l'affaire، الا شريتي الكبيرة راكي دايرة l'affaire. طيبي فيها بزاف، surtout المفور، surtout المفور بنا واحدة اخرى. هنا راني ناكل ببطء ببطء. دوك نكمل ونشرب الماء، وهذا هو حشايا. كليتو بكري، كليتو même pas 7، même pas كانت 6 وشوية، الحمد لله يا ربي. وهنا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم، تلاقاو الاسبوع المقبل ان شاء الله، بقاو على خير غاليات.